السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال شباب؟ معكم اخوكم فيصل وجيمز تيوب، واليوم جايب لكم حلقة جديدة او تجربة جديدة او ريفيو جديد لجراند ثيفت اوتو 5 او حرام السيارات 5. طبعا بتكلم على طول الايجابيات والسلبيات وزي كذا اللي عجبني، واقول لكم من الحين اللعبة 10 على 10. بسم الله نبدأ. اشوف ان اجمل شيء شفته في اللعبة يعني مساحة واسعة ومدينة مدينة كبيرة وحلوة مرة، مع اني شفتها كذا يعني جزء صغير من الماب، لكن تراها كبيرة مرة وتضيع يعني الى الحين. ما حفظت صراحة الماب، ما حفظت المدينة. بتكلم الحين عن القيادة او السواقة في اللعبة. انا اشوف انها حلوة. في ناس قالوا انها قريبة من درايفر، انا بصراحة ما لعب درايفر كثير فنسيت كيف كانت السواقة فيه. عاد اذا يعني طفشت من المهمات زي كذا يمديك تطلع برا المدينة، تطلع الجبال، تتمشى، تشوف في حيوانات طبعا. في ذا ما ادري شو زي الاسد كذا، نمر البري ذاك اللي على الطائر. ما علينا. في شفت انا ذئاب، شفت خروف، يعني في حيوانات يعني واقعية تحس اللعبة اكثر. القيادة شفنا مرة ممتازة. ما ادري هل هي تشبه درايفر ولا لا. عموما يمديك يعني معروف جراند يعني انك تمشي على المهمات، اذا طفشت راح تخبل، روح زي ما تشوفون الحين في منطقة جبلية بروح على طول انزل على المنطقة كذا الصحراوية ذيك اللي كيف اقولك فيها كوبوي ذوليك. يعني في دبابات في اللعبة، في دبابة 4 كفرات، في لعبة فيها اشياء كثيرة لدرجة ان 10 دقائق ما تكفي المقطع ابدا، مع ان ناس كثير يقولوا لي ليه 10 دقائق كثير. لعبة فيها اشياء كثير. زي ما تشوفون اذا قفزت او سويت حركات نفس جراند 5 اللي كان في سيشن 2، يعطي يجيك فلوس كذا، ما ادري من وين كذا تجيك فلوس. يب انا اشوف ان اللعبة يعني اقول لك من الحين 10 على 10، مع اني ما شفت الاونلاين. طبعا الاونلاين بيطلع بعد اسبوعين من نزول اللعبة الرسمي او تاريخ الاصدار الرسمي للعبة اللي هو 17 سبتمبر. عاد عدوا بعد اسبوعين يعني تشوفون كم بقى على الاونلاين. متحمس جدا الاونلاين. طبعا زي ما تشوفون في 3 شخصيات، فرانكلين، ما ادري ايش اسمه ذا، فرانكلين ومايكل ترافرس. ايوه، فتشوفون فرانكلين عنده مهارة في القيادة مرة. عاد كل ما سكت بالسيارة يزيد اللاعب حقك. زي ما تشوفون هنا زادت القوة حقت القيادة والمهارة، فيصير يلف احسن مع التدريب. قبل شيء شفت سلو موشن، هذا بس يقدر يسويها فرانكلين اللي هو الخال، يعني هو اللي يعرف يسوق. ترافرز هو اللي يعرف يطير. مايكل اتوقع هو احسن واحد يشوت يعني يطلق. زي ما تشوفون كنت اسوق كذا وشوية كذا واحد انقلب على سيارته. طبعا وانت تمشي في الماب نفس نظام ردد، وانت تمشي في الماب تلاقي ناس تساعدهم ويمديك تسحب عليهم ما تساعدهم. زي ما تشوفون قاعد احاول اقلب سيارته عشان يمشي بس ما في امل. سامج في الموضوع ان حتى لو ساعدت واحد بس بيقولك شكرا وخلاص اسحب عليك. فما اشوف اي فائدة انك تساعد واحد، بس اني شفتها كذا حرمة قلت ما يصلح. على العموم يعني ساعدناها ورجعناها بيتها بس يعني ما تاخذ اي مقابل، ما تاخذ اي مقابل، اذا يعني ما تعطيك فلوس ما ولا شيء كذا بس شكرا. فانا اشوف انك لا تضيع وقتك، لا تساعدهم احسن لك. يعني في كمان تضبيط في السيارات. عاد بصراحة ما انغمست، يعني حلو انغمست، يعني ما دخلت في التضبيط يعني وشفت كل شيء فيه كذا بسرعة. بس ما ادري ليه يعني احس اضبط هنا في الاخير بتتفجر سيارتي ولا تتكسر السماجة. بسوي في الاونلاين. طبعا عندكم زي ما تشوفون الاسلحة، في سنايبر، اسولت، سب ماشين، عندكم مسدس، جرينيد وشوتجن. في مكان فاضي في اليسار فبنروح نعبي ذاك المكان. طبعا ندخل محل نفس جراند ثيفت 5 في البلايستيشن 2، يمديك تشتري دروع واسلحة وزي كذا. فخلونا نعبي المكان الفاضي ذا ونشتري. طبعا
اي شيء على الطاولة يمديك تاخذه، فيه كمان ذا البنزين تكبه كذا وتحرقه. ف يعني شيء حلو، الاسلحة معلقة قدامك مو بس معلقة زينة. وزي ما تشوفون البازوكا فيها يعني دامج، ويعني ذي دامج اكيروسي، يعني كل سلاح له ذي شو اسمه هذه. المهم السلاح طبعا يمديك تعدل فيه، يمديك تحط لانسر، يمديك تغير شكله، يمديك تحط عليه اكستندنج ماج. فيعني حاجة حلوة. فخلونا نجرب الار بي جي اللي اشتريناها. طبعا زي ما تشوفون ذا سلو موشن زي ما قلت لكم. الشخصيات في اللعبة كل واحد لها، يعني كل واحد لها ميزة. زي يعني قد قلت لكم ذا الخال يعني يعرف يسوق وزي كذا. مثلا ذا الخال ما يعرف يطلق، عرفت؟ لو قاعد تطلق فيه كثير راح تزيد نسبة التطليق او سكيلز حق التطليق عنده راح يزيد. في اشياء كثير في اللعبة يعني ما اقدر يعني اكملها كلها في 10 دقائق بس. ايش نسوي يعني اللعبة مرة ابداع. نزلت المقطع اللي قبل يشرح لك كيف تشتري اللعبة بأرخص سعر وأحسن طريقة. إذا ما لقيت شريط إنك تشتريها من ستور، الشرح في الفيديو اللي قبل. أتمنى إنكم تدخلون وتشوفون كيف هو يعني الفيديو، أو كيف الطريقة إنك تشتري اللعبة. طبعا تقنيص، ولما تطلق كذا يعني حسيت إني في ماكس بين. زي ما تشوفون الحين أول مرة أجرب الار بي جي فلة، هذه أول طلقة لي ار بي جي في الشريط. كويس إني صورتها. طبعا زي ما قلت لكم النظام الشوتينج او التطليق هنا زي ماكس بين يعني عجبني، يعني حلو، ما هو سهل زي الاجزاء اللي قبل بس تضغط التو ار 2. لا يعني فيه شوية صعوبة، يعني حماس. طبعا شرطة مرة صعبة، يعني اذا جتك 3 نجوم او 4 خلاص يعني يلا تفلت منهم، حتى لو فلت لازم تزبن. عندهم ذكاء اصطناعي مرة، الشرطة نشبة مرة. حاول انك ما ادري كيف، حاول انك تتجنبهم، او عندهم ذكاء اصطناعي زي ما تشوفون حدوني في النفق ذا اللي تحت ورحت فيها. اوكي الحين زي ما تشوفون ماب المدينة كبير مرة. فبنستعرض لكم الاشياء الجديدة اللي مرة عجبتني في اللعبة. اللي هو يعني البحر او الدبابات البحرية، وفي في كمان الغواصة هذه جتني في مهمة. بس صراحة لو لقيت غواصة كان اخذتها، بس ما تلاقيها كذا يعني في الميناء او شيء. انا اخذتها في المهمة. اللي تلاقيه في الميناء هو الدباب الصغير هذا البحري. خلونا نروح ناخذ الدباب ونشوف كيف. زي ما تشوفون تحسون الغوص صار احسن، يعني البحر كبير مرة، مو بس كذا يعني منطقة بسيطة، لا الماب كبير جدا تطفش وانت تدور فيه. بالذات البحر. انا جربت اغوص بالغواصة، ما شفت قرش ولا حوت ولا شيء، بس كذا سمك صغير. فما ادري هل فيه ولا لا. ودي والله فيه يعني سمك قرش ولا يعني اشياء متنوعة كذا، بس صراحة ما شفت الا سمك صغير. فما ادري هل لازم اغوص اكثر او اروح في العميق. ما ادري، عاد انتم جربوا. زي ما تشوفون البحر كذا من جد كان حقيقي، عجبني مرة. ف اتمنى اني غطيت كل شيء. صح باقي الطيران هو الشيء الوحيد اللي يعني ما عجبني في اللعبة. اتوقع ان السلبية الوحيدة اللي ممكن اقول في اللعبة، لكن باقي يعني اللعبة من افضل الالعاب عندي ومعطيه 10 من 10. بتقولون ليش الطيران خايس؟ زي ما تشوفون الحين اذا لفيت الطيارة على اليمين الكاميرا تلف على اليمين، فشوية تدوخ. يعني ما ادري هل يعني اذا تعودت عليها الطيران يعني ما اطير كثير في اللعبة. زي ما تشوفون ها باخذ لي لفة كذا يعني دوخ شوية. فهذا المشكلة. ما جربت الجت طبعا. الهليكوبتر جربتها يعني حلوة. بس الطيارات العادية هذه ما عجبتني ابدا. الجت زي ما قلت لكم ما جربتها، فما ادري الصراحة. اتمنى انكم تشوفون شرح المقطع اللي قبل كيف تشتري اللعبة. اتمنى ان المراجعة عجبتكم. معلش يعني طولتها، يعني في اشياء كثير في اللعبة. لايك كومنت سبسكرايب، ونشوفكم في الحلقة الجاية.